هذا الفيديو غادي نوريك كيفاش تعدل antenne، يعني l'inter ديال TNT. شنو غتحتاج؟ غتحتاج غير الكابلي اللي داخل في ال parabole. هذا غتحيدو بحال هكا، هذا داخل في ال parabole، غتحيدو وغتجي غتقطع واحد شوية من هنا. شنو غتقطع؟ غتقطع غير البلاستيك، ماشي تقطع حتى الشبكه. تبع معايا، غنديرو بحال هكا، ندورو، قطع غير البلاستيكه ها بشوية. هانت هاد الشبكة غنحتاجوها، هاي هي الشبكة غنحتاجوها. شنو غنديرو دابا؟ هانت الا لاحظتو الشبكة غادي نولي غنردها اللور. هاد الشبكة غنردها هكا، صافي. غادي نجيو غنقطعو هذا غنقطعوه بعيد شوية، غنقطعوه هنا باش ما يوقعناش التماس. تبع معايا الفيديو، واللي ما دايرش متابعه يدير متابعه وبارطاجي الفيديو باش كلشي يستافد. هادشي كنديروه في سبيل الله و gratuit. مبغاش يخرج، نقطعو شوية من هنا. ها انتم الا لاحظتوها بعيدة، هذه بعيدة. شنو غنديرو دابا؟ غنشدو الخيط هذا. هذا الا كان عندك يعني الاشارة كاينه، ما كانتش الاشارة كاينه غنديرو طويل، نحاولو نديرو طويل او نشريو antenne. شنو غنديرو لهاد السلك هذا؟ غادي نشدوه وغادي ندوروه بحال هكايا. بحال هيتا. وغادي نجيو هذايا دابا غنعليوه في شي بلاصة، غنعليوه. ها هو هذا antenne دابا خدام. انا بالنسبة لي لان عندي ال réseau موجود، شنو غندير؟ هذايا غادي نلصقو في التلفازه. لاحظوا معايا، غنقطع من هنا، هذا غنقطع هادشي كامل، غنقطعو مرة. ها انتما غنقطع واحد شوية فين ندير هذه الصاموله، غير واحد السنتيم غنقطع هنايا غير بلاستيك. الاخوان ديروا j'aime، متابعه، بارطاجيو الفيديو. ها انتما شوف شنو دابا الشبكة هذه غنردها للور. ها انتما كما كتشوفوا ها الشبكة رديناها للور. شنو غنديرو؟ غنقطعو دابا، نحيدو هذا الغلاف ديال الخيط الغلاف. وديما كنقولها ما يكونش تماس، يعني الخيوط الرقاق ما يقيسوش في الخيوط الغلاف. ها انت غنجي نركب هذه اللي باش نركبها في التلفازه. ها انت لاحظوا غنزير واحد الطرنويوس هنايا صغيور، غنزيره. ها انتم الاخوان، ها antenne ديالنا واجدة. ها انتم ها ال antenne هذا غنلصقو في التلفازه وغتشد التلفازه TNT. بالنسبة الا كانت ما عندكش ال réseau او الاشارة ضعيفة، هذا غديرو وعاد علاه في بلاصة عالية، خصك تعلاه. يلا ما تنساوش دير متابعه للصفحه وبارطاجي الفيديو، واي حاجة كتبها لي في التعليقات، اي حاجة، وكنجاوب على جميع التعليقات. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.